شوفي، اللي لابس، كنا كنشريو les marques، d'accord، mais كنشريو sac ب 10 000، شي حاجة اكثر à peu près بالمعقول. حنا الناس عاديين وكنقدروا كاع نزيرو راسنا ونلبسو حيت كيعجبنا، كنبغيو نتهلاو في راسنا، ما نحرموش راسنا، الحمد لله ميسورين. ولكن بلا ما تكذبوا على الناس، واش نتيا ساكنة في دار كتسوى 200 مليون soi-disant، كاع ما نقولوش 50، وشاريه المكانة ب 50 مليون؟ هذه ما كتدخلش العقل. وطوموبيلتك already crédit والدار traitée وكل شيء. هذيك هي حياة ال social media fake. الناس اللي عندهم بنتلي راه معروفين، الناس اللي vraiment معروفين تتلقاي عنده بنتلي حتى لا دار ساعة ب 100 مليون كاع جات معاه، وساكن في طريق زعير ولا في كاليفورني في كازا ولا، d'accord، وفي فيلا وبزاف ديال الحوايج. اللي واحد اللي كيكون ساكن في appartement راه حنا عارفين، كلشي عارف. يعني علاش كتكذبوا على الناس؟ علاش زعما؟ علاش كتبغيو توصلوا؟